حمودات. بعد راس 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 محمد هو يا محمد. الحمد لله. وين على وين على شو حمودات؟ ها؟ الحمد لله. خليهم نزلوا لهون حجي. هو ان شاء الله نزل لي. ما شفت زوينا والله. بابا دورنا عليه ما خلينا. افتحوا الطريق للاخ. ابو انس. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. هدي هدي هدي. الله اكبر حمود. الله اكبر الله اكبر وحد الله وحد الله وحد الله عمي عمي وحد الله حبيبي وحد الله يا عيني. يلا يلا خذ خذ يلا يلا خذ الحمد لله. يلا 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 الحمد لله من يوم الجمعة يعني الحمد لله وجبنا لك يا شكر الله احمد الله احمد الله بشكره. الحمد لله هذا فضل من الله احمد الله بشكره. الحمد لله رب احمد الله بشكره يا عمي. هدي حالك. الحمد لله يا رب. عليك يا وناس. الله يجزيك الخير يا وناس. الحمد لله على سلامته يا حاج. هدي حالك. الحمد لله. خلاص الله يرضى عليك. ادعي له الله يهيئ له يلاقي هالبلد. ادعي له. يلا بابا انا جنبك يا بابا جنبك. يا يا روح ابوك الدنيا قالوا لي عليك يا ابي ورجال. الحمد شكرك يا رب. الحمد لله رب العالمين. يا بي يا روحي يا روحي دخيل ريحتك يا بي. دخيل روحك يا بي. لا تزعل يا بي. لا تزعل يا روح ابوي. يا روح ابوي لا تزعل يا روح. ما عملنا شيء يا حبيبي، ما عملنا شيء، ما عملنا شيء منوب، ما عملنا شيء. الله يرضى عليك يا رب. الله يرضى. الله يبارك فيك. الله يعافيك. شو عملت؟ يلا طلع عصام يا حاتم، طلع عصام يا حاتم، يلا. امه ما بتسأل ميت، ما بتسأل. هذا تعال تعال حمام. امبارح امه مثل هذا يلا قالت لي وناس قالت لي نحن بس عم عمي الله يخلي لك يا وتفرح ان شاء الله دموع الفرح بنشوفها على وشك يوم عرسه. دموع الفرح بس. تعال تعال صلى على النبي. وان شاء الله الله بيجمع الحبايب كلها مع بعضها بجاه النبي. يخليك لهم يا رب. الله يبارك فيك. يلا شاركوا يا شباب. الله بجاه الحبيب محمد، الله بينتقم من اولاده، بينتقم من طايفته ويكسر بخاطره ويفضح حريماته. طايفة ما تنوصل، نجسة حقيرة، بيعجز الإنسان عن وصفها أبدا. الحمد لله. الله يكسر بخاطره، كسر بخاطرنا. الله لا يوفقه، نوعنا على شبابنا. الله يسلمك، الله يكسر بخاطره. ثلاث اولاد امهم انا وخي. الله يكسر بخاطره. ما صارت الغوطه مالها ثلاثة وامهم واخي. مفقودين ولا وينهم حجي؟ استشهدوا ان شاء الله الله بيتغمدهم برحمته يا رب. الحمد لله. ان شاء الله بتجتمع فيهم بالجنة يا رب. الله يكسر بخاطره. انت وكل واحد راح شهيد، وان شاء الله هو بيجتمع بنار جهنم والله هو وامثاله. الله بعد والله، ولا بأس. الله بعد والله. الحمد لله. نيالك نيالك على الاخلاق الكريمة، ما شاء الله حولك على الاخلاق الكريمة. الله يهنيك. كلهم اولادنا الحمد لله اولادنا. سلامته يا مالك. الحمد لله. صلي الله يرضى عليك. الحمد لله.